طب مين تقدر ده ولا ما السلام فاضي؟ عليكم ده تقدر ولا ما هو فاضي؟ كمان من ده صرت تلاري صبروا صبروا ايوه كذا انمي ده ايوه زهاد كذا ده ده او ده لا جوي ده كاري دي بيه فدينا بس بغمه اوه هو هو ده بلزي كي وراني طارق يا ولد ده داود راسه فا مشتا ها ده لا ده ولا الله اكبر بس ده ده يا ولاد ده ريكارو ريكارو Don't give ريكارو up. حبيب Your لاد ورا teammates can شراشه still طارق recall طارق you. ده كاس كنترول كه ها ده I'm حبيب لاد recalling a وبرابل كه ده teammate. برده يوكس. Thanks. ده حبيب كيل كفول حبيبكم. يوكس فور ذا مونك سرفل ده كان فاكفن فهبي يوم الدو كان ويتو كذا وكذا بس تامور غيم نكرر بس ايش استراك وكذا وكذا Awesome. وكذا